عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوتي أخواتاتي، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتي وقناتكم أخبار ومعلومات عامة، القناة اللي تتطرق لجميع المواضيع من سياسية اقتصادية ثقافية واجتماعية إلى غير ذلك، ووصفات طبيعية ومعلومات طبية. نتمنى هذا الفيديو اليوم يلقاكم بصحة جيدة أينما كنتم أينما ارتحلتم. بالنسبة للموضوع اليوم فهو غيتطرق الكحة، الموضوع الكحة والسعال عند الأطفال، خصوصا أن هناك مؤخرا حالات كثيرة من الأطفال اللي يتصابوا بالزكام وبالكحة، ونظرا للتغيرات الجوية الجذرية من السخونية للبرودة كما تنعرفوا. إذ السعال هو من الأعراض الشائعة عند الأطفال اللي تحدث نتيجة من العديد من الأسباب، الأبرزها التعرض لنزلات البرد. ومن الطبيعي أن تعرض الطفل للبكتيريا ومكافحتها تساعد على تطوير جهاز المناعة ديالو. وهناك العديد من الطرق والمشروبات اللي تتساهم في تخفيف السعال أو الكحة عند الأطفال. اولا العسل الطبيعي، وما ادراك ما العسل الطبيعي، تنسطر على الطبيعي ماشي اصطناعي عامر بالسكريات في تخفيف السعال عند الاطفال، كونه يحتوي على خصائص مضادة للجراثيم، حتى انه قد يكون افضل للاطفال من ادوية السعال اللي تتعاطى في الصيدليات دون وصفة الطبيب. لذا يوصى باعطاء الطفل نصف ملعقة صغيرة من العسل قبل النوم، ولكن يجب الانتباه ما يكونش الطفل عنده أقل من عام، إذ قد يتسبب له في تسمم غذائي. محلول ملحي كذلك، من تيعاني الطفل من سداد الأنف مع السعال، فهذا المحلول تيساهم في إضعاف المخاط الموجود في الأنف، وتيقلص من انتفاخ المسالك الهوائية في الحلق، ويستحسن استخدامه 2 أو 3 مرات في اليوم. شوربة الدجاج تحتوي على خصائص ممتازة مضادة للالتهابات، وتساعد على تهدئة السعال، كما أن درجة الحرارة ديالها الدافئة تساعد على تفكيك المخاط في الأنف. تناول السوائل من ماء، مشروبات طبيعية كماء وليمون، عصير برتقال، عصير تفاح أو شاي أعشاب، لأن السوائل تساعد الجسم على مقاومة المرض والحفاظ على رطوبة مجرى الهواء. والسوائل بكتا تضعف المخاط حتى ما تسببش في انسداد الأنف وفي السعال كذلك. رفع رأس الطفل للأعلى عند النوم، لذلك تسمح للطفل بالتنفس بأريحية وتساهم في تقليل حدة السعال. استخدام الزيوت الطبيعية، وذلك بوضعها على جلد الطفل أو نشرها أو نرشها في الهواء نتاع الغرفة. كذلك هناك حيلة قديمة هي وضع نصف بصلة بالقرب من سرير الطفل. هذه تتساعد على أن الطفل ما يتعرضش لنوبات السعال خلال الليل. هذه طريقة مجربة وطريقة اللي فعالة، لكن متى يجب استشارة الطبيب؟ إذا بقى السعال مستمر أكثر من 10 أيام مع ارتفاع درجة حرارة الطفل من 38 درجة لأكثر من 3 أيام، صعوبة التنفس، ألم في الصدر، شد الأذن لأنه يدل على أن هناك التهاب في الأذن، كل هذه الأعراض إذا بقات مستمرة مع الطفل فيجب الرجوع إلى الطبيب المختص. إلى هنا تنتمنى الصحة والعافية للجميع، وإلى فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.